السلام عليكم، مرحبا بكم معايا. نتمنى هذا الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال يا رب، واللي ما مشاركش معايا نتمنى يشارك معايا ويفعل الجرس. وإلا عجبتكم الكيكه ديروا لايك وشكرا لكم. اليوم ان شاء الله غنديروا كيكه بهذا ديال المول العجيب ان شاء الله، بثلاثه ديال البيضات. هانتوما تشوفوا معايا. بسم الله على بركه الله. المقادير عندنا 3 ديال البيضات، غنديروا لهم شويه ديال المليحه، قريصه ديال المليحه، غنزيدو كويس ديال سنيده، وغادي نبقاو سميتو نطربوا البيض ديالنا. بطبيعه الحال البيض دائما يكون عندنا ماشي من الثلاجه نخدموا به، دائما البيض الا جبتيه من الثلاجه راه ما تيطلعش الكيكه، يكون من الاحسن على برا. وإلا كنتي زربانه وجبتيه من الثلاجه دفيه الماء وحطيه في الماء حتى كتحيدوا ديك البروده ديال الثلاجه، عاد خدمي به تيسير تبارك الله. كتبغيتي هي تعاونني قالت لك تطرب قبله تطرب. تنبقاو تنطربوا البيض ديالنا حتى كيطلع تيولي بيض. نبقاو هكايا على هاد الطريقه هادي وحنايا تنطلعوا البيض ديالنا. حتى كيبيض هكا البيض ديالنا مزيان باش نشوفوه تيبيض هكا على الطريقه هذه. عدنا تشوفوا حيت تيبيض هكايا. عاد تنزيدو الزيت تنزيدوه شويه بشويه، خويط بخويط. شوف الخليط ديالنا كيولى بيض وخاتر. داك البيض والسنيده. تنبقاو نزيدو الزيت ديالنا شويه بشويه. واخا ما يكونش عندنا الطراب ديال الضو نطلعوا بالطراب ديال اليد. عندي هنايا 2 معالق كبار ديال الحليب غبره وزدت عليهم الماء عادي، ما يكون عادي ديال البسبوس، ونحركو مزيان ونضيفوهم حتى مع الخليط شوي بشوي. ودرت شويه معلقه ديال الخل تفقدات ليا الصوره. تناخذوا ليمونه كنبقاو نديروا هذا القشر ديالها، نحاولوا نديروا غير داك البرتقالي، ما نديروش داك البيض. شويه هكا باش تعطينا نكهه. بطبيعه الحال النكهه كتبقى لكم الا بغيتو ديروا فاني ولا اي حاجه النكهه اللي بغيتيو. عندي 3 الكيسان ديال الطحين، تنبقى كنهز منهم وتنخلط الطحين على حسب الخليط. نبقاو نزيدو نخلطو. لا انت سيره تتعاون. صافي وتنبقاو نديرو دوك 2 خمارات ديالنا، تنبقاو نخلطوا الخليط ديالنا حتى كنوصلوا للقوام اللي بغينا. بقات لي شي معلقه، بغيتو تزيدوها ماشي مشكل راه خفيف، انا بغيتها تبقى لي هكا خفيفه. المول ديالنا بطبيعه الحال مدهون بالزبده والدقيق اولا الزيت والدقيق ماشي مشكل. تنخويو الخليط ديالنا، الفران ديالنا مشعول الحراره 180، فران ديال الضو. اللاطه كان جاني هذا السؤال هذا، اللاطه كدار في الوسط، ما كدارش نيشان مباشره بحال الفران ديال البوطه، ما كدارش لتحت. ديالنا الكيكه ديالنا تنديروها في الوسط. تنحاولوا كنقادوا هذا ديالنا الخليط في المول، وغنزيد انا هاد 2 ليمون صغارين للتيسير.
هما دوك 3 البيضات في هذا المول، حيت هذا المول هذا العجيب القديم راه كبير على هذا المول العجيب اللي ولاو دابا صغارين، تيجيو فيهم 3 البيضات طالعين. هذا 3 البيضات راه يلا يجيو فيه لحقاش راه كبير عريض. انا خرجت منه هادو التيسير، واخا تخويو داك هذا الخليط ديالنا كله غير في هذا المول الكبير صافي. وتندخلوها للفرن كما قلت لكم مشعل من قبل، وهذه ديالنا لا تنديروها في الوسط وصافي. وتبقاو نخليو الكيكه ديالنا حتى تطيب. شفتوا كما قلت لكم هذا المول هذا راه كبير على الاخر. انتم بعد ما طبت لنا الكيكه نتوما تشوفوا على الوين تيجي فيها ما شاء الله كتجي غزيوله. هي دوك الكيكات الصغيورين صافي. كنكونوا صايبنا الصلصه او الصوص ديالنا ديال الحامض والليمون. انا غنحط لكم الرابط ديالو من مور هذا الفيديو هذا، المهم تلقاو الرابط ان شاء الله في صندوق الوصف. ساهل ماهل هذا كتزيني به جميع الكيكات او الصابلي او الغزال ومنعش وفن. ريحته فنه غزاله ريحته ما شاء الله. انا عمرت هاد جوج سميتو. الا بغيتو دو حتى هاد الكيكات الصغيورين ديال المول العجيب الصغيور تيجيو حتى هما زويونين فرديين. بغيتو هكا هاد الكبيره تيجيو المهم على حسب كل واحد والرغبه ديالو. المهم هاد الصوص هذا غادي نحط لكم ان شاء الله لتزيين الكيكات غزال ان شاء الله. انا غادي نحط لكم سميتو نحط لكم الرابط ديالو صافي. تبقاو نقادو. وانا هاد الكيكه هادي راني زينتها درت لها كاوكاو من الجناب ودرت لها اللوز ايفيلي هكا على هاد الوجه اللي تيبان الفوق ماشي على هذه الصلصه ماشي على الصوص في الجنيبات هكايا وجات زوينه. ولكن ني راه ما صورتش معكم التزيين ديال هاد التالي حيت ما خرجتها من الثلاجه نظرا لان كنا عنده جاو شي ضيفين صافي وحطيتها بالزربه صافي حشمت نصور. انا صورت معكم غير هاد الصغيورين. انا كما قلت لكم غنحط معكم الرابط ديال سميتو باش تعمروها باش تذوقوا لي صابلي اولا جميع الكيكات. كيجي منعش وزويون. نتوما كتشوفوا بعد ما تيجمد ماشي تيجمد ماشي في المجمد لا هي تيبرد. هي بعد ما تيبرد تيولي هكايا قاد راسو كيجي بحال الجيل. هانتوما كي داير غزال ما شاء الله. ونتمنى الفيديو يعجبكم ويروقكم والى فيديو قادم ان شاء الله وشكرا لكم.